السلام عليكم بنات، ان شاء الله تكونوا كامل بخير. ان شاء الله لا فيديو ديالي تصيبكم بخير وعلى خير. نقول لكم مرحبا بكم في لاشين ديالي ومرحبا بكم معايا في اون نوفيل فيديو. اليوم جبت لكم الغوصات دي كريب على طريقتي، يجوا بزاف خفاف ويجوا روعه بلوس كيما العوايد كيما العاده والعوايد بطريقه سهله وسريعه، مقادير موجودين في كل بيت. شوفوا دونك هنايا عندي 250 غرام فرينه. انا كيلت بهداك الميزور كيما تقدروا تكيلوا بالميزان، كيما راني كيلت لكم بالمغرفه، تكون مغرفه معمره بيان. شوفوا كيفاش معمره بيان بومبي. شوفوا دوكا نحسبوا شحال من مغرفه كيف هذه الثالثه، 4 5 6. راني نعمرهم بيان المغارف، شفتوهم كيفاش معمرين. 7 8 والاخرى 9. دونك 9 مغارف معمرين تري بيان. نزيدو هنايا من بعد السكر، نديرو 2 مغارف معمرين. المغارف اللي نكيل بهم مغارف تاع العشاء تاع اكل كما يقولوا. نديرو القريصه تاع الملح ما ننساوهاش. هذه لا غوسيت تاع لي كريب تقدروا ديروا بها ميم لي كريب صالي. وشنو هو البنات؟ تنحوا السكر، نحوا السكر وزيدوا شوف لا كونتيتي تاع الملح. انا نزيد باكي لا لوفور، فوتوا للزيت تاعي، نزيدوا الزيت نخلطوا هذوك المواد الجافه. نورمالمون الصوره موضحه. نزيدوا 3 مغارف زيت. انا سمحوا لي نسيت البيض وصيتهم جابوهم لي طبعا انا ندير هنا 2 حبات بيض، تقدروا ديروا 3. نعمل لك 2 حبات بيض. ونزيد عليها نص لتر حليب، نصف لتر حليب. داكوغ. هاوليك هنا كيلتو باش تشوفوا باللي نصف لتر. اللي ما عندوش هاد الميزورور تقدروا ديروا 2 كيسان حليب. هاني جبت نكيل لكم هنايا بالكاس، كاس تاع 220 مليلتر. وشنو هو عمروه بيان البنات يا خي باش يجيكم 2 كيسان سوا سوا. هنا قاعده تليقوا طرا برك. ونخلط بالفوي، نخلطهم تخا بيان بالفوي. نسي نخلط حتى ما يقعدوليش فريمون لي غرومون. من بعد تشوفوا تاني واش راني رايحه ندير باش نحي لي غرومون. فوالا هنا بعد ما نكون خلطت بيان الخليط هذاك بالفوي، واش ندير؟ نفوتو في الصفايه هكذا باش نضمن تكون لاباراي ديالي تاع لي كريب تكون ليس ما فيهاش كامل لي غرومون. كيما تقدروا تخدموها من الاول بالبغا. انا هنا كنت في الليل ما حبيتش نشعل البغا كامل، قلت ندير هاد الطريقه. كاين تاني اللي ما عندهمش البغا دونك خلطوا بالفوي برك وصفيوه. شوفوا دوك هنايا كيفاش يكون الخليط ديالي ليس.
ما فيهش كامل لي غرومون. بعد ما كملنا واش ندير؟ انا حنا نغطيه بالبابي فين، لازم تغطوه بالبابي فين وتحطوه في الفريجيدير مينيموم على الاقل نص ساعه. هيا خلوها هكذاك 2 سوايع ولا بيان، مي على الاقل نص ساعه. بعد ما ريحت لي لاباط ديالي لاباغي تاع لي كريب، انا عندي مقله درتها فوق النار، ندهن المقله ديالي نمسحها جور بالزيت باش ما يلصقوليش، نمسحها المره الاولى برك وخلاص، ونجي نفرغ لاباغي ديالي في لا كريبيير بيان سور. هايليك ونمشي المقله بيان سور باش يمشي كامل الخليط هذاك. فوالا نقعد نمشي حتى تنشف. ونخليها حتى وين نشوفوا الطروف ديالها، الجوانب ديالها كامل نشوفوهم حمارو، من بعد نقلبها. هاذيك هنايا شوفوا بعد ما شفتها حمارت نقلبها. كيف بعد ما نقلبها مرة على مرة نطلع ليها، ما تخلوهاش تنحرق. هاذيك هنايا دوكا انايا نجيب شوكولا ونطليها بشوكولا. ومن بعد الاضافات نتوما واش حبيتوا، تحبوا تزيدوا لها بنان، تحبوا تزيدوا لها غوفريط مفتت، اللي حبيتوا تزيدوها. انا شخصيا بيرسونيلمون نحبها هكا غير بالشوكولا، هذا ما كان، وما نحبش تكون فيها بزاف شوكولا باسكو تقهمني، دونك ندير لها طبقه خفيفه تاع شوكولا. فوالا هامليك لي كريب ديالنا في الشكل النهائي ديالهم. شهيتكم بالصحه، ان شاء الله تكون عجبتكم الوصفه تاع اليوم، ان شاء الله تجربوها وتكونوا راضيين عن النتيجه يا ربي. في الاخير نقول لكم يعطيكم الصحه على المشاهده، ما تنسونيش باللايك وكومونتير، واللي مازال ما ابوناش ديروا ابوني واكتيفيو لا كلوش هكا باش كل ما ندير غوسات تلحقكم. هيا نتلاقاو ان شاء الله في فيديو واحد اخرى. سلام.